بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم وإن طائفتان المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى قاتلوا التي تبغي فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. वो स्पीकर के पास तो जान मत दो स्पीकर के पास चार दिए ना 5 दे दिए ऊपर. ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم. ما شاء الله.
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. سبحان الله. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. الله الله الله. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. سبحان الله سبحان الله. إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا. ما شاء الله. ولا يغتب بعضكم بعضا. سبحان الله سبحان الله. الله. واتقوا الله. الله. إن الله تواب رحيم. سبحان الله سبحان الله. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. الله الله الله. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. سبحان الله سبحان الله. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. جزاكم